فتبص تلاقي انا مثلا في سيده جات لي وقالت لي بنتي جابت معاها بنتها عندها يعني 12 سنه 13 سنه. البنت بتقول انا ما بحبش اطلاقا ان انا اصحى بدري، ان انا ما بحبش اصحى بدري لان الام بتقول بيدوخانا عشان تصحى بدري. فانا بص لها كده قلت لها ما بتحبيش تصحى بدري مش كده؟ قالت لي لا. وعلى فكره القصه دي بتتجدد كل يوم التاني، سيده تيجي تقول لي اولادي مش بيحبوا يصحوا بدري، مش عارفين نصحيهم يروحوا المدرسه. فانا قلت لها ما بتحبيش تصحى بدري؟ قالت لا. قلت لها احسن وقت بالنسبه لك امتى؟ قالت لي بالليل. قلت لها تحبي تسافري؟ قالت لي جدا. قلت لها لو عندك رحله جات لك في سفينه حوالين العالم بس في شرط تصحى الساعه 3 الصبح. قالت لي امتى؟ فبدانا نضحك كلنا. عارف ازاي؟ هي مش حكايه انها مش عايزه تصحى الصبح، هي حكايه ملهاش نفس تصحى الصبح، ما عندهاش هدف قوي. فالانسان لما يكون من غير هدف يلاقي نفسه بيتخبط في الظلام. فالواحد في ناس كتير يبقى مش عايز يقوم من النوم، طول النهار نايم، ما عندوش هدف واضح، ما عندوش هدف يديله كده، عارف بنسميه تجوسيو، يعني حاجه تديك الطاقه تخليك تتحرك، تخليك مش قادر تنام عشان تقوم تحقق هذا الهدف.